المشكل الشهير ديال الزوجة والحمات ولا كما كنقولوا العكوزة. سلام. حقيقة في دقيقة ولا أكثر في هذه الحلقة. هذا المشكل كاين بزاف في المجتمعات العربية ديالنا بواحد النسبة اللي هي كبيرة، ولا دخلتي على مواقع التواصل الاجتماعي غتشوف قصص خيالية اللي هي فعلا حقيقية وموجودة في المجتمعات ديالنا. المشكل اللي كاين هو لا العروسة ولا الحمات اغلب الاوقات كيكون عندهم واحد بحال نقولوا ان باجاج كيهزوا معاهم واحد الثقل على ظهرهم من خلال داكشي اللي كيسمعوه، من خلال تجارب دوزوهم في حياتهم، من خلال شافوا امثله ديال الاصدقاء ديالهم، من خلال سمعوا شي حوايج، فكيمشيو هما حاكمين على ديك العلاقه من الاول. المشكل اللي كاين هو ان العروسه خصها تفهم باللي ان الحمات ديالها هي الام ديال داك الزوج ديالها، يعني هي تما ماشي باش تقطع العلاقه مع العائله ديالو، او لا باش تفرض سلطتها عليه، او لا باش تبين باللي هي صافي خدات وكتحكم فيه. الا داك السيد راه تخلق في ديك العائله، تربى كبر عاش سنين في ديك العائله، فعليك بالاحترام ديالهم كيف ما كان النوع ديالهم. يعني الا داك النوع ديالهم ولا الشكل ديالهم ولا التصرفات ديالهم ما مطابقينش مع انت داكشي اللي باغا، فعليك عليهم بالاحترام وفرض الحدود ديالك فقط. ما كيلاش ندخلوا في مناوشات وندخلوا في صراعات وصداع اللي النتيجه ديالو كتكون خايبه، وش ياما شحال من عائله تفارقات بسبب مشاكل اللي هي بسيطه جدا. ندوزو عند الحمات. فالحمات ايضا خصها تفهم ان زوجة الابن ما راهاش تما جايه باش تدير معاها حرب، او لا باش تبين ليها شي حوايج، ولا باش تسيطر ليها على الابن ديالها. زوجة الابن فهي الشريكة اللي اختار الابن ديالها باش يكمل معاه حياته. فممكن مثلا شكلها ما يعجبكش، ممكن حوايجها ما يعجبوكش، ممكن تصرفاتها ما يعجبوكش، ممكن طريقة التفكير ديالها ما يعجبوكش، ولكن هي تما ماشي باش تفرض الاعجاب ديالها، انما هي شريكة الابن ديالك. فكذلك عليك بالاحترام لها، وانك تعتبريها فرد من العائلة ديالك، وتكون العلاقة بيناتكم فيها احترام ومودة. ولا كانت الازعاج او لا كتزعجك في واحد الحاجة، فتفرضي الحدود ديالك ولا تتكلمي معها شخصيا باش تلقاو حل المشكلة. ونحاولوا ما ندخلوش في شي علاقة وحنا هازين معنا واحد الحمل ديال داكشي اللي كنشوفو وكنسمعو وكنقراو، باش ما ناثروش مسبق ولا ما نعطيوش حكم مسبق على ديك العلاقة، لانه غير سلوكات.